اهلا بيكم في 6:00 مساء. ارقام تليفونات الاتصال لو حد عايز يشاركنا الحوار 09000 3 8 او على اي موبايل 1410. ناخد مكالمات من حضراتكم ونشوف وجهة نظركم معانا من خلال الفترة اللي جاية. مستر مارك فوتا اهلا بيك معانا. احنا هنتكلم عربي طبعا والترجمة هتظهر معاكم على طول. اول حاجة عايز اسألك عن اداء منتخب مصر في مباراة النهاردة. مباراة hard luck for مصري. كان حظ عسر جدا بالنسبة للمنتخب المصري. difficult match because كانت the المباراة very صعبة bad جدا لأن to الملعب play good كان football. سيء وده صعب لتمرير الكرة. one goal, one والنيجر mistake in استطاعت defense. انها تنجو فعلا And they وتفوز closed بجول واحد game. فقط. وبعد كده المباراة كانت مقفولة بشكل غير طبيعي وما كانش فيه أي إبداع من الفريق. ما حدش قدر يستخدم الحلول الفردية أو يقدم أي مستوى جيد، ودي كانت المشكلة في مباراة النهاردة. يعني أنت شايف إن منتخب مصر أدى اللي عليه؟ No, Abu Trika is the best player in Egypt. أبو تريكة هو أعظم لعيب في مصر، لكن هو كان دايما منحصر في منطقة النص، ما تقدمش كتير. فكان المفروض إن هو يقدم حلول فردية وما شفناش زيدان بسبب الإصابة. أعتقد إن المهاجمين عملوا اللي عليهم، لكن ما كانش فيه مستوى مطلوب، مش قدروا يقدموا حلول فردية توصلهم للجون، لأن الملعب كان سيء جدا. وده طبعا كمان كان الدفاع شديد جدا من النيجر. وليد سليمان ما قدرش يقدم أي شيء. أعتقد إن المشكلة كانت فعلا في الهجوم، لأن ما كانش فيه فرص بتتقدم. طيب من خلال الأداء النهاردة تفتكر إن ما زال في أمل لمنتخب مصر إنه يتأهل الأمم الإفريقية؟ It is difficult now. They must win 4 matches. إن لازم يفوزوا بالأربع مباريات. لو فازوا بالأربع مباريات هيقدروا فعلا يتأهلوا، هيقدروا يفوزوا بجنوب أفريقيا ذهابا وإيابا. فالمفروض إن هم يغلبوا سيراليون في سيراليون ويغلبوا النيجر في مصر. كل شيء ممكن. ولازم نحترم حسن شحاتة لأنه هو مدرب قدير. في الخمس 6 سنين اللي فاتوا هو أفضل مدرب في مصر، ولازم نديله الثقة اللي تمكنه من الفوز بالمباريات ديت اللي تأهله للتأهل. أنا بحترم كلامك جدا جدا. نرجع لنادي الإسماعيلي. نادي الإسماعيلي في الفترة الأخيرة كلام مارك فوتا يمشي، مارك فوتا يقعد، وبعدين في النهاية المجلس قرر البقاء. هل ده بيخليك قلقان وانت بتدرب نادي الإسماعيلي؟ For me not a problem. We have ما فيش مشكلة. احنا قدمنا 3 مباريات سيئة بنتائج سيئة. المشكلة دايما ان الناس بتبتدي تتكلم عن المدرب. اما بالنسبة لي انا ما عنديش مشكلة. احنا لعبنا مباريات شديدة جدا قدام الاهلي وقدرنا ان احنا نفوز، وفي ناس قالوا ان مستر مارك افضل مدرب في مصر، وده شيء مش حقيقي. لكن بعد كده احنا قدمنا 3 مباريات سيئة. ده مش معناه ان انا مدرب سيء. احنا نمتلك فريق ممتاز، واحنا عندنا دعم من الإدارة، والناس بتأيد الإسماعيلي بشكل كويس، والسيد نصر أبو الحسن والسيد حامد موسى بيبذلوا بصارى جهدهم. لكن في مشاكل صغيرة جدا، ولكن مع الخسارة المشاكل الصغيرة بتتحول لمشاكل كبيرة، لكن مع الفوز المشاكل الصغيرة بتختفي. ليه انت يعني ليه الكلام طالما انت حاسس ان في، انا من كلامك حاسس ان في استقرار مع الإسماعيلي، لكن ليه دايما في كلام تغيير مدرب مع ان مش توقيته يعني؟ ده شيء ممكن يكون موجود في اسماعيليه. عندهم تاريخ هم كتير ان هم بيغيروا مدربين كتير. ففي فرق عالميه زي برشلونه وبايرن ميونخ ومانشستر يونايتد والاهلي عندهم نظام ثابت وبيؤمنوا دايما بمدرب واحد لسنين عده. اما تغيير المدرب بيوجد حالة غريبة من التشتت، لأن احنا في الغالب بنتصرف بعواطفنا. ففي الحالة ديت هنغير المدرب، وده مش أسلوب جيد يخلي فيه فريق ناجح. فالدعم دايما اللي بيتوفر
هو افضل شيء يخلي الفريق ناجح. والافضل ان احنا نمتنع عن الكلام مع الصحافه ونمتنع عن الكلام مع اللعيبه باسلوب سيء. لازم نكون دايما اقوياء، ولازم يكون الحاله النفسيه بيننا تكون ممتازه. لازم نكون عائله كويسه وعائله موحده علشان نقدر نحقق النجاح المرجو مننا. وباذن الله هنحاول نفوز. تفتكر الاسماعيلي ممكن يكسب الدوري السنه دي؟ بالطبع اعتقد ان احنا عندنا نملك نفس الفريق زي الاهلي ونفس الفريق زي الزمالك، لكن الدوري في مصر اصبح اصعب من الاول. عندنا الشرطه والمصري وانبي وحرس الحدود، عندنا فرق كتير جدا اتحسنت. لكن من 4 سنين كان موجود عندنا الاهلي والزمالك والاسماعيلي هم افضل فرق. ولكن الان التوقعات اصبحت صعبه لان ما فيش مباراه سهله. احنا شفنا الاهلي ازاي كسب 1-0 بس قدام وادي دجله، واحنا كمان كسبنا 1-0 قدام المقصه. لازم نمتلك حاله نفسيه جيده جدا وعقليه سليمه عشان نفوز بالمباريات. طيب ازاي هتعيد الثقه لجمهور الاسماعيلي، لان هو ده الحاجه المؤثره اللي بتأثر على مجلس الإدارة؟ إزاي أنت بتفكر في المستقبل أنك تعيد الثقة مرة أخرى لجمهور الإسماعيلية عشان يبقى مساند ليك؟ Only by winning. By winning. Every problem will disappear if you win matches. اي مشاكل بتختفي مع الفوز. احنا فزنا ب3 مباريات، فزنا ب9 نقط، فكان الجميع سعيد. ما يمكن هنلاقي في بعض الناس هيتكلموا بشكل سيء، لكن الجميع كان راضي بشكل عام. ولما فزنا على الاهلي كان الكل سعيد. لما خسرنا قدام المقاولين العرب هم لعبوا مباراه جيده جدا واحنا لعبنا مباراه سيئه جدا، فاحنا كنا نستحق فعلا الخساره. وبعدين ما فيش فريق في العالم بيفوز بكل المباريات، يعني مباراه برشلونه الاخيره هو خسر. فدي من كره القدم، لا يمكن التنبؤ بالمباريات ومش ممكن نفوز بكل المباريات. احنا والان دلوقتي لازم نفوز ونحارب علشان نكسب في المباريات القادمه. ولازم نلعب ونحارب علشان نحقق نتائج جيدة، مش نقدم مباراة كرة قدم جيدة فقط. طيب الكلام اللي انت بتقوله كلام حلو ومحترم، بس مش عقلية الجمهور في اسماعيلية. جمهور اسماعيلية عايز فوز، طالما جاب مدرب أجنبي زي مارك فوتا دايما بيدور على الفوز، عايز يكسب على طول. هتقدر يعني أنا شايف إن الأمور صعبة إلى حد ما. أنا بشعر شعور إيجابي بالنسبة للفريق بتاعي، وإحنا عندنا ثقة. أي نعم إحنا مش عندنا عمر جمال ولا حسني عبد الجرابو، ولكننا نمتلك لعيبة جيدين جدا وبنبذل قصارى جهدنا في التدريب علشان نرجع نحس بإحساس الفوز تاني. وأنا مقتنع قناعة كاملة إن إحنا هنحقق نتائج كويسة في الأيام الجاية. طيب التغيير اللي حدث في الجهاز الفني، هل أنت اللي طلبته ولا اتفرض عليك؟ كابتن احمد العجوز وكابتن اشرف خضر انا بحترمهم جدا لانهم مدربين كويسين جدا واتمتعوا بشخصيات جيده، لكن كان في مشاكل بينهم وبين النادي وما كنتش انا مرتبط بالمشاكل ديت. احنا كنا بنتكلم كل يوم واحنا فريق واحد، ولكن بعد اتحاد الشرطه كان في مشاكل شديده جدا وكان في ضغط، وكان في بعض الاشخاص بيحاولوا ان هم ما يساعدوناش او يقدموا لنا العون اللي احنا اعتدنا عليه، فهم قرروا ان هم يستقيلوا. انا ما قبلتش الوضع في البدايه، ولكن انا المفروض ان انا احترم قرارات مجلس الاداره. الكابتن احمد العجوز دلوقتي راح يدرب في الدهليه وده نادي كويس ليه جدا، وكابتن اشرف خضر اكيد هيلاقي نادي كويس جدا يدربه لانه مدرب ناجح. دلوقتي معانا الكابتن ايمن جمال وانا عارفه قبل كده، وكابتن احمد قناوي وده شخصيه انا بحترمها جدا، ودي كرة القدم الناس بتروح وبتيجي. طب ليه بعض اعضاء مجلس ادارة الاسماعيلي هاجموك وطالبوا انك انت تمشي وقالوها صراحة في الاعلام، يعني سواء في التلفزيونات او في الجرايد؟ They don't speak with me.
ما بيتكلموش معايا. لو بيتكلموا معايا كان الموضوع هيتحل. انا بتكلم مع السيد نصر ابو الحسن والسيد محمد موسى وهم بيقدموا لي الدعم بشكل جيد. اما اذا كان في عضو مجلس اداره مش سعيد مع السيد مارك دي ما فيش مشكله بالنسبه لي. اما اذا كان في عضو مجلس اداره عايز يبقى المدرب، هي دي المشكله الحقيقيه. لانك ما تقدرش تكون عضو مجلس اداره وتفكر كانك مدرب. لازم نلقي بالمسؤوليه للمدرب فقط ونؤمن بيه. اما المجلس الاداره فهو المفروض ان هو يختص بكل الجهات التنظيميه والاداريه اللي تخصه، وهي انه يحل المشاكل الماليه ويدفع لجميع اللاعبين. وانا ما اعتقدش ان دي مشكله كبيره. احنا دايما هنلاقي ان دايما لعيب غير سعيد، في عضو مجلس اداره غير سعيد، ولكني بفضل دايما ان اللي زعلان مني يجي يكلمني. لكن مع الاسف ما حدش بيجي يكلمني بشكل مباشر، هما بيتكلموا من ورا ظهري. ممكن الاقي لكن ما فيش مشكله بالنسبه لي. هي كره القدم وانا سعيد بفريقي وسعيد بمدينه الاسماعيليه وبالمشجعين، وهم قدموا لنا الدعم والعون والتشجيع في مباراه الجيش. انت متفائل يا مستر مارك، وبالرغم من فقدانك 7 نقاط في 3 أسابيع، يعني خسرت 7 نقاط. انا شايف ان عندك يعني نبرة تفاؤل. لاننا لعبنا كرة قدم بشكل جيد، احنا لعبنا مباريات جيدة. مش كل المباريات في مصر، الفرق في مصر بتقدر تفوز بكل المباريات. وبعدين انا كنت محظوظ بالتعادل في المقصة، وانا بحترم ايمن حفني جدا بالجون اللي سجله. اما في الشرطة انا ما كنتش مصدق، احنا كنا بنلعب بشكل جيد جدا والكل كان بيناضل عشان يحقق فوز، وعبد الله السعيد احرز جون رائع، وفجأة الكل بدأ يعمل أخطاء بشكل غريب على الرغم من الخبرة الشديدة جدا زي اللي كانت عند أحمد صديق ومحمد صبحي. شفت أخطاء، هعمل إيه؟ أنا مدرب وقاعد على الدكة، ما أقدرش أمسك الكورة بإيدي، أنا لازم أثق في صبحي. واعتقد ان جميع الفرق في الفتره ديت خسرت نقاط كتير جدا. يعني الاهلي خسر 4 نقاط والزمالك كمان، ولازم نلعب بروح كويسه جدا عشان نقدر نكسب في الايام. وي هاف احمد قناوي ان ذا فون. الو كابتن مجدي. كابتن احمد، ازيك يا كابتن مجدي؟ ازي حضرتك؟ مبروك يا ابو الكباتن، ومهمه شاقه. ربنا يبارك فيك يا ابو كباتن، وان شاء الله باذن الله ربنا يكون التوفيق حالفنا ان شاء الله الفتره الجايه ان شاء الله. ابو حميد، يعني انا شايف ان تغييركم دلوقتي ممكن الى حد ما يدي دفعه لمستر مارك، لكن رايك ايه في مستر مارك كمدرب؟ وهل هيقدر يعيد الثقه مره اخرى؟ يمكن السؤال ده انت تجاوب عليه افضل منه، يعني يعيد الثقه الجمهور الاسماعيلي تاني؟ والله طبعا في البدايه احنا بنشكر طبعا الجهاز الفني المحترم، المعاونين اللي كانوا مع مستر مارك، كابتن احمد العجوز وكابتن اشرف خضر، قاموا بدورهم مع كابتن مجدي على اكمل وجه باخلاص وبامانه وكل تضحيه بالنسبه للدرجه الاولى. انما بنقول ان ما كانش فيه توفيق في اخر مباريات ال3 أسابيع زي ما حضرتك قلت من شويه. ده لا يقل طبعا من جهدهم اللي هم بذلوه الفتره كلها مع كابتن مارك. انما بالنسبه للكابتن مارك انا عارفه طبعا من الفتره اللي فاتت، من 4 سنين كان موجود في النادي الاسماعيلي، كنت شغال معاه انا وكابتن اشرف خضر. شخصيه محترمه جدا، شخصيه متفاهمه جدا زي ما هو قاعد قدام حضرتك كده. ما بيقلقش من اي حاجه، قوي، بيتحدى في الشغل وبيجتهد في شغله، وملوش اي دعوه خالص بالامور اللي هي الخارجيه اللي هي ممكن تعمل قلق بالنسبه للتيم او بالنسبه للاعبين. يركز في شغله بس، بيحب الجهاز المعاون معاه قوي، فعلاقته جايه كويسه جدا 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 باللاعبين. حتى في بعض اللعيبه زي ما حضرتك عارف سابوا النادي ومشيوا، اول ما عرفوا ان مستر مارك موجود رحبوا بيه وسلموا عليه، وحتى في ناس طلبت منه ان هي ترجع تاني عشان وجوده في النادي الاسماعيلي. فان شاء الله باذن الله الفتره الجايه باذن الله ربنا يوفقنا ان شاء الله، مستر مارك وكابتن ايمن الجمل، وان شاء الله نكون باذن الله اهل لهذه المهمه ان شاء الله باذن الله. وانت شايف يا كابتن احمد ان فعلا النادي الاسماعيلي يقدر ينافس على بطوله الدوري السنه دي؟ والله يا كابتن مجدي انت عارف انها منظومه، يعني من كره القدم. ولا هو الاسماعيلي بقى له سنين طويله ما بينافسش، اشمعنى عايزينه السنه دي ينافس؟ يعني هقول لحضرتك يا كابتن مجدي، انت طبعا لعيب كبير وياما يعني ياما حضرتك مريت بالمواقف اللي زي ديت، وعارف ان المنظومه كلها اهم عنصر فيها هو اللاعبين. يعني الامكانيات الموجوده او مش موجوده، الاعلام موجود او مش موجود، بس اهم عنصر فيها هو اللاعبين. اللاعبين انا شايف من وجهه نظري ان هي موجوده الموسم دوت في النادي الاسماعيلي، بس ينقصهم حاجه واحده يا كابتن مجدي،
ثقافه المكسب وثقافه اللعب على بطوله، لانه لعيبه كويسه جدا ولازم تحس بقيمه اساميها وقيمه جهودها في الملعب وادائها في الملعب. وان شاء الله باذن الله رب العالمين لو حسوا بكيان النادي الاسماعيلي وباساميهم الكبيره دي مش هيفرطوا في اي مباراه ثانيه ولا في اي بونت على ارضهم او بره ارضهم ان شاء الله. كابتن احمد قناوي المدرب العام لنادي الاسماعيلي، نشكرك شكر جزيل جدا. مستر مارك، هل انت كنت شريك في صفقه جون اويري مهاجم هارتلاند انت